إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أخرى. كما شفنا في الحلقة السابقة في هاد ليكزارسيس ديال التيرموديناميك ديال السيكل ديازل، درسنا دونك لا بروميير بارتي ديال ليكزارسيس ديالنا، وفي هاد لا فيديو إن شاء الله غادي نكملو لا بارتي الثانية ونشوفو إن شاء الله لا كوريكسيون مجموعين ديال هاد لا بارتي هادي. قلنا دونك المرة اللي سبقت سالينا دونك في هاد لا كيسيون هادي، خدينا دونك لابليكاسيون نيميريك P2 و T2. دونك غادي نكمل ديريكت لا كوريكسيون. بالنسبة لي ما عقلوش يعني على لي نونسي ديال التمرين ديالنا، يحاولوا ما امكن انهم يرجعوا لا فيديو اللي سبق ويشوفوا لي نونسي ديال ليكزارسيس. دونك en fin de combustion, la température de gaz est T3 égale 2260 Kelvin. Donc هنايا la combustion وقعنا ما بين 2 و 3 قلنا à pression constante. Alors la température عندنا هنايا هي 2260 Kelvin. مزيان. La question كتقول لنا calculer le volume V3. Donc باش نكالكولي le volume V3 غادي نرجع للشكل ديالي. عندنا gaz parfait. Alors عطاونا la température T3 وعندي معروفة la pression. علاش؟ لأن قلنا عندنا une pression هنايا constante. Alors le P3 ديالنا هو ال P2. دونك نقدر نخرج ال V3 باش بليكواسيون du gaz parfait. Donc l'équation du gaz parfait كتقول لنا P3 V3 égale RT3. Alors V3 voilà V3 غتكون هي RT3 على P3. وقلنا لا ترانسفورماسيون ما بين 2 و 3 ايزوبار يعني لا بريسيون كونستانت. دونك P3 هو P2. alors غادي نعوضو بال P2 ونديرو اون ابليكاسيون نيميريك. غادي نلقاو V3 ديالنا هو 4,67 10 à la puissance moins 3 mol mètre cube pardon par mol. السؤال اللي بعدو كيقول لنا calculer la quantité de chaleur que 2, 3 reçue par ce gaz au cours de la transformation de 3. Donc عندنا واحد la quantité de chaleur reçue في هاد la transformation غادي نحاولو نحسبوها. Alors la quantité de chaleur par définition كتساوي لنا la capacité thermique multipliée par la différence de température. Alors غادي نعوض CP عندي معروفة voilà. La différence de température toujours كنديرو température finale moins température initiale. Alors CP T3 moins T2. T3 هي 2260 Kelvin و T2 حسبناها voilà هي هادي هي 948,34. alors غادي نتلقى واحد لا كونتيتي دو شالور ديال 38,169 كيلو جول par mol. فوالا. نمشي للسؤال اللي من بعدو كيقولنا calculer la pression P4 en fin de détente. دونك نرجع للشكل. عندي لا بريسيون هنايا P4. الوغ هنايا عندي ما بين 3 و 4 شنو عندي ديتونت ادياباتيك. دوك ملي كنسمع ادياباتيك كنتذكر لي غولاسيون اللي شفناهم في لا فيديو الاول. الوغ غادي نرجع لهم. فوالا عندي بي في ايكال اون كونستانت حقاش عندي اون ترانسفورماسيون ادياباتيك. دوك عندي الحق نكتب هاد لا غولاسيون. دونك بي 3 في 3 على بيسونس غاما ايكال بي 4 في 4 على بيسونس غاما. عندنا دابخي لو سيكل في 4 ايكال في 1 نتاكدوا منها. في 4 هو الفوليوم كيساوي لنا في 1
فوالا. شنو عندي واحد اخر؟ عندي البي 3 كتساوي لنا البي 2 لقيت لنا ترانسفورماسيون ايزوبار هنايا. دونك نقدر نخرج البي 4. بي 4 كتساوي البي 3 في 3 سور في 4 لو تو على بويسونس غاما، وندير اون ابليكاسيون نيميريك لحقاش كنعرف كاع هاد لي بارامتر اللي عندي هنايا. غادي نجبر بي 4 ايكال 3,378 10 على بويسونس 5 باسكال. بيان. لا كيسيون اللي من بعدها كتقولنا calculer la température T4 en fin de détente. الوغ بنفس الطريقة عندنا ديتونت قلنا ادياباتيك. هنا كنلمسو الأهمية ديال دوك لي 3 زيكواسيون اللي شفناهم ملي كيكون عندنا اون ترانسفورماسيون ادياباتيك. توجور كنخدمو بهادوك لي 3 زيكواسيون اللي عندنا هنايا. غادي نذكر بهم ما فيها باس مرة أخرى. هادو نتمنى انكم تنوطيو هاد لي 3 زيكواسيون لانهم مهمين ومهمين بزاف. فوالا الوغ بنفس الطريقة غادي نعوض. غادي نتلقى لا طومبيراتور تي 4 إيكال 1113,55 كيلفين. فوالا الوغ حتى لهاد النيفو هذا نكونو تقريبا كاع لي بارامتر ديالنا ديال ليكزارسيس تكونو كالكوليهم، يعني كاع لي طومبيراتور لي بريسيون لو فوليوم كلهم كنعرفوهم. الوغ calculer la quantité de chaleur Q41 échangée par ce gaz au cours de la transformation isochore. هنا الله يجازيكم بخير واحد الملاحظة اللي هي مهمة. المرة اللي فاتت حسبنا Q23 هي la quantité de chaleur reçue، ولكن قلنا à pression constante. هما في لي دوني ديالهم شنو عطاونا؟ عطاونا la capacité thermique molaire à pression constante، يعني كنعرفو سي بي وخدمنا بالسي بي. علاش؟ لان عندنا لا بريسيون كونستانت. ولكن هنايا عندنا ايزوكور، الوغ عندنا الفوليوم لي كونستانت، يعني غادي نخدمو بنفس الطريقة بنفس لا غولاسيون ديال المرة اللي دازت اكزاكتومون نفس الغولاسيون، ولكن عوض ما نخدمو بالسي بي لحقاش ما عندناش هنايا لا بريسيون كونستانت، عندنا الفوليوم كونستانت، غادي نخدمو بالسي في. دونك باش نخرجو السي في لان ما معطيناش في ليكزارسيس غادي نخدمو بلا غولاسيون دو ماير. الوغ لا غولاسيون دو ماير كتقولنا سي بي موان سي في ايكال ار. ار هي لا كونستانت دو غاز بارفي، سي بي هي 29.1 دوني ديال ليكزارسيس. نقدرو نخرجو سي في ديالنا. دونك سي في ديالنا غتخرج لنا هي 20.786 جول باغ مول باغ كيلفين، ونعوضوها في لا غولاسيون اللي عندنا هنايا باش نحددو دونك لا كونتيتي ايشونجي باغ سو غاز. داكوغ. دونك غتخرج لنا موان 16.28 ou bien moins 16.287 كيلو جول باغ مول. علاش موان؟ غادي نشوفو علاش موان. لان عندنا لا كونتيتي دو شالور بيردو خارجه، هادي كتخرج، يعني السيستم ديالنا كيفقد لنا هاد لا كونتيتي دو كيفقدها، دونك غتكون موان. وهنايا عندنا غوسو غتكون بوزيتيف، يعني خدوها دائما الا كان عندنا الكيو داخله كتكون بوزيتيف، الكيو خارجه كتكون نيجاتيف. فوالا. الوغ وصلنا حتى لهاد لا كيسيون. دونك en appliquant le premier principe donc de la thermodynamique, calculer le travail fourni par le moteur au cours d'un cycle. Alors le premier principe كيقولنا delta U cycle كيساوي لنا W cycle plus Q cycle كيساوي لنا 0 لأن cycle fermé. فوالا هذا هو لو بروميي برينسيپ ديالنا. الكيو سيكل ديالنا عندنا زوج ديال لي كونتيتي دو شالور، لا كونتيتي روسو اللي حسبناها كيو دو 3 و لا كونتيتي دو شالور بيردو الكيو 4 1. الوغ غادي نجي نعوض هنايا، هذا ايكال زيرو. الكيو سيكل كتساوي لنا هادي زائد هادي، دونك غادي نرجعهم من الجهة الأخرى ونحسب. دونك après une application numérique غادي نتلقى W cycle ديالي كيساوي لنا moins 21,8
882 كيلو جول باغ مول. دونك هنايا عندنا واحد لو ترافاي اللي هو نيجاتيف. هذا هو لو ترافاي من بعد ما خدمنا لو بروميي برينسيپ دو لا thermodynamique. Alors la dernière question كتقولنا calculer le rendement de ce moteur thermique. Alors le rendement يساوي لنا la valeur absolue ديال le travail divisé à la quantité de chaleur reçue. Voilà. Le rendement ديال الموتور كيساوي لنا la valeur absolue ديال السيكل ديال le travail ديالنا divisé على QC. QC هي Q reçu يعني la quantité reçue هي la quantité اللي دخلت لنا في la transformation ما بين 2 و 3. دونك غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك، غادي نتلقى واحد لو روندومون اللي هو 57.3%. دونك حتى لهنا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال التمرين ديالنا. نتمنى انني نكون وصلت دونك ليكسبليكاسيون ديال هذا التمرين هذا، ونتمنى كذلك ان شي حد اللي ما فهمش يعني شي سؤال ولا كان عنده شي غموض ولا شي اقتراح كذلك ما يترددش انه يخلي لنا دونك كومونتير في تحت لا فيديو. كنشكركم بزاف على حسن التتبع ديالكم ديال هذا الدرس هذا او هذا التمرين هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في مره اخرى مع فيديو اخر ومع اكزرسيس واحد اخر. السلام عليكم.